إذا وصلت إلى هنا سأعطيك سر. إذا كنت تريد السرعة ولعب أحدث الألعاب فاشتري هاتف بمعالج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد سأتكلم حول المعالج. إذا كنت تريد شراء هاتف جديد فستجده متوفر بعدة نسخ، كل نسخة تحمل معالج مختلف عن الآخر. بالتأكيد ستود معرفة الاختلاف بينهم ومميزات كل واحد لكي تقرر الهاتف الأنسب لك. للإجابة عن هذا الموضوع سنتطرق لأربع محاور رئيسية: ما هو المعالج وما دوره، أنواع المعالجات والفرق بين عشرية وثمانية ورباعية الأنواع، أشهر الشركات المصنعة لمعالجات الهواتف الذكية: سامسونج، سناب دراجون، هواوي، ميدياتك. مقارنة بين المعالجات الأربعة الأكثر انتشارا في العالم: سناب دراجون، إكسينوس، هيليو، كيرين. هيا بنا. دور المعالج أو البروسيسور. كما هو معروف، المعالج هو العقل المدبر لأي جهاز إلكتروني، هو الذي يقوم بمعالجة البيانات من أجل تنفيذ مهام معينة ويعطي الأوامر لباقي القطع للقيام بعمليات أو خوارزميات. مثلا عند الضغط على تطبيق الكاميرا في الهاتف، المعالج هو من يأمر الكاميرا بالاشتغال ويقوم بمعالجة كم هائل من البيانات فقط من أجل أداء هذه العملية البسيطة. أنواع المعالجات والفرق بينها: أوكتا كور، كوان كور. إذا كنت تريد شراء هاتف فستجده متوفر بنسخ عدة: المعالج ثماني النواة أوكتا كور، والمعالج كوان كور. هل المعالج ثماني النواة أفضل من رباعي النواة؟ لا تنخدع يا صديقي بالأرقام، دعني أوضح لك كيف يشتغل كل واحد منهم على حدة. أولا، المعالجات رباعية النواة، كل نواة منفصلة عن الأخرى وتشتغل بشكل فردي من أجل إنجاز مهمة معينة. هذا يقلل المدة التي يستغرقها المعالج أثناء معالجة العمليات، ويمكنك من تشغيل الألعاب والكاميرا بسرعة. من سلبيات هذا المعالج أنه لا يتحمل العمليات الكبيرة، وقد يحدث تشنج وبطء للهاتف عند تشغيل مجموعة كبيرة دفعة واحدة من التطبيقات. ثانيا، المعالجات الثمانية النواة. هذا المعالج يتكون بالأساس من معالجين رئيسيان رباعي النواة مدمجين مع بعضهما البعض. في حالة الاستخدام العادي تعمل المعالجات ذات السعة الضعيفة، ولكن عند تشغيل تطبيقات كبيرة مثل الألعاب بابجي ومجموعة من الألعاب الكبيرة يتم تنشيط المعالجات ذات السعة الكبيرة، وبالتالي تنفيذ العملية بوقت قياسي. من سلبيات هذا المعالج استهلاك البطارية بشكل كبير. أما المعالجات العشرية الأنوية تم إدراج أول نسخة منها سنة 2017 ولا يزال انتشاره محدود، وذلك لتكلفاته الباهظة. المعالج ثماني النواة هو الأكثر انتشارا في العالم، حيث تبلغ